السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال الدوال الاعتيادية. سبقنا شفنا دالتين اعتياديتين اللي هما الدالة الخطية والدالة التآلفية، واليوم غادي نشوف واحد الدالة اللي المنحنى ديالها عبارة عن شرجم. وفي الحصص القادمة إن شاء الله غادي نشوفوا الدالة اللي المنحنى ديالها عبارة عن هدلول. إذا أول حاجة عندي السي دو اف، عندي السي دو اف ديال الدالة الخطية هو عبارة عن مستقيم كيمر من أصل المعلم. هذه هي دالة خطية اف دو اكس كتساوي ا اكس، دالة خطية المنحنى ديالها هو عبارة عن مستقيم كيمر من أصل المعلم. بالنسبة هذا هو السي دو اف ديالها صافي. المعادلة ديالو هي إيكغيك كتساوي ا اكس. بالنسبة للدالة التآلفية هي واحد المنحنى ديالها هو عبارة عن كذلك عن مستقيم كيمر من أصل ما كيمرش من أصل المعلم. هو هذا هو السي دو اف ديالي كذلك، والمعادلة ديالو إيكغيك كتساوي لي ا اكس زائد بي. واضح؟ كذلك نقدر نرسموها هيدا مثلا. هذه هي المنحنى ديال الدالة التآلفية. حتى الدالة الخطية نقدروا كذلك نرسموها هيدا. المهم يكون كيمر من أصل المعلم. الفرق بين الدالة الخطية والدالة التآلفية، الدالة الخطية المنحنى ديالها أو المستقيم كيمر من أصل المعلم، بينما في الدالة التآلفية ما كيمرش من أصل المعلم. حاجة أخرى اللي غادي نشوفوها اليوم هي الدالة وغنركزوا عليها، هي ثلاثية الحدود، اللي المنحنى ديالها كيكون كيترسم على هذا الشكل هذا صافي، بحال هذا الشكل هذا طالع ولا هود بحال هيدا ولا بحال هيدا كذلك. الا بغيت نرسمو بحال هيدا ها صافي. هذا هو السي دو اف ديالها، وهذا السي دو اف هو عبارة عن شلجم. واضح؟ اذا هنا عندي السي دو اف مستقيم يمر من أصل المعلم، ياك. أما بالنسبة لهذه مستقيم، سي دو اف مستقيم ما كيمرش من أصل المعلم. بالنسبة لهنايا عندي السي دو اف شلجم، وغادي نشوفو في الدرس عنده واحد الخاصيتين، واحد المميزتين. إذا ننتقلوا ندرسوا الحالة الخاصة اللي هي اف دو اكس كتساوي ا اكس. إذا اف دو اكس كتساوي ا اكس، فالفيديو أس 2 ا اكس أس 2. غادي ندرسوا هذه الحالة الخاصة، وفي الفيديو القادم غادي ندرسوا إن شاء الله هذه الحالة العامة اللي هي ا اكس أس 2 زائد بي اكس زائد سي. إذا قلنا غادي ندرسوا الحالة الخاصة. إذا الدالة اللي كتربط لي كل عدد اكس بالعدد ا اكس أس 2، غادي ندرسوا الحالة ديال اف دو اكس كتساوي ا اكس أس 2 بحيث ا يخالف الصفر. إذا أول حاجة غادي نشوفوها هي مجموعة التعريف ديال هاد الدالة هادي. إذا التعبير ديالها اف دو اكس كيساوي ا اكس أس 2، مجموعة تعريف هاد الدالة اف. إذا قلنا هادي هي أولا مجموعة تعريفها، هذه هي دالة حدودية. إذا مجموعة التعريف ديالها تكون ار عادية، ما عندي فيها لا جذر لا مقام. دونك دي دو اف غتكون هي ار لأنها حدودية صافي. ثانيا غادي نشوفو الزوجية ديال الدالة. زوجية الدالة اف. إذا هاد الدالة هادي خصني ندرس لها الزوجية ديالها، واش هي دالة فردية ولا دالة زوجية. إذا نحاول ننصحكم اللي ما ضبطش الدرس ديال الدوال العددية، كاين فيديوهات سابقة يحاول يمشي يتفرجون في القناة ويجي يتبع معنا باش ما ينبلوش انا دابا كنسحر، فهمتي؟ دونك الدالة اف خصني ندرس لها الزوجية ديالها. اول حاجة خصني نشوف مجموعة التعريف واش هي متماثلة بالنسبة للصفر. اذا اول حاجة عندي هاد مجموعة التعريف هي متماثلة بالنسبة للصفر. اذا كنقول لدينا اولا لكل x من r لدينا تناقص x كتنتمي من r، حتى هي كتنتمي من مجموعة التعريف. كل عنصر من مجموعة التعريف حتى المقابل ديالو كينتمي من مجموعة التعريف.
حاول الله يرضى عليك تمشي تشوف الفيديوهات السابقه باش ما نبانلكش هنايا كنسحر. اذا دابا غادي نحسب الصوره ديال ناقص اكس. اذا الصوره د ناقص اكس غنشوف الداله ديالي هي ا اكس اس 2، غادي نعوض اكس بناقص اكس. اذا ا عامل ناقص اكس الكل اس 2. واضح؟ غادي نضرب غادي نحاول نبسط هذا التعبير هذا. اذا ناقص اكس الكل اس 2 غادي يطير الاشاره السالبه لان عندي الاس زوجي. اذا اكس اس 2، وهذا التعبير هذا هو التعبير ديال اف دو اكس. دونك اف ناقص اكس كتساوي لي اف دو اكس. واضح؟ بما ان اف ناقص اكس كتساوي اف دو اكس عندي الداله غتكون زوجيه. اذا اف داله زوجيه. مزيان، نشوفوا دابا تغيرات داله، التغيرات ديال هاد الداله هادي. ثالثا، اذا قلنا باش ندرسوا التغيرات ديال الداله كنعتمدوا على واحد الطريقه اللي هي على معدل التغيرات. اذا تي معدل التغيرات، غناخذ واحد العنصرين من مجموعه التعريف، ناخذ مثلا اكس ايغريك اكس ايغريك. اذا غيكون معدل التغيرات ديالي هو اف ديال اكس ناقص اف ديال ايغريك على اكس ناقص ايغريك. وغادي نحاول نحسبو بحيث ان اكس يكون كيخالف لي ايغريك. اذا غنجي الداله ديالي اف دو اكس ا اكس اس 2 كتساوي ا اكس اس 2، غنعوض هنايا اكس اصلا ديجا عندنا اكس، دونك غنعوض في اف دو ايغريك غادي نعوض اكس بايغريك. واضح؟ مزيان. اذا اف دو اكس غتبقى كيف ما هي، التعبير ديالها هو ا اكس اس 2 ناقص اف دو ايغريك غنعوض هاد اكس هادي بايغريك. دونك ا ايغريك اس 2 على من على اكس ناقص ايغريك. قلت مور ما نعوض خصني نحاول نوصل لواحد الصيغه اللي نقدر نختزل بها هاد اكس ناقص ايغريك. دونك غنعمل با عامل اكس اس 2، لان باش ملي غنختزل غادي تبان لي نقدر ندرس تما الاشاره ديال تي. اذا اكس اس 2 ناقص ايغريك اس 2 على اكس ناقص ايغريك. وهذه هي متطابقه من الدرجه الثانيه، المتطابقه الثالثه عفوا، اللي كتساوي لي ا عامل اكس ناقص ايغريك ا في اكس زائد ايغريك. هذه هي هذه المتطابقه العامه الثالثه على اكس ناقص ايغريك. دونك انا جبرت اكس ناقص ايغريك الفوق غنختزل بها، غادي تبقى لي ا عامل اكس زائد ايغريك. دابا هادشي هذا هو تي. دونك انا تي كيساوي لي ا عامل اكس زائد ايغريك. بما انني انا اختزلت صافي خصني دابا نقدر نعرف الاشاره ديال تي. دونك باش ندرس الاشاره ديالي على تي خصني مجالات. اذا على المجال صفر زائد ما لا نهايه. عندي اكس و ايغريك كينتميو لدينا اكس كينتمي لهذا المجال هذا كينتمي لمجال صفر زائد ما لا نهايه، و ايغريك كذلك حتى هو كينتمي صفر زائد ما لا نهايه هذا المجال. اذا اكس كيفاش غادي يكون عامل اكس اكبر، بما انه كاين هنا غيكون اكبر من زيرو، اكبر او يساوي لان الصفر داخل، وحتى ايغريك غيكون اكبر او يساوي صفر. مزيان. دابا باش نوصل لهاد التعبير هذا غادي نجمع اكس مع ايغريك. دونك غنجمع هاد اكس و ايغريك مع بعضهم. اذا اكس زائد ايغريك يعني ان اكس زائد ايغريك اكبر او تساوي، الصراحه راه غتكون اكبر قطعا لان حنا قلنا ديجا اكبر اكس و ايغريك كيخالفوا بعضياتهم. اكس زائد ايغريك اكبر من الصفر. مزيان. دونك هادشي هذا اللي جبرت انا، هاد اكس زائد ايغريك هادي كي جبرتها موجبه. دونك شكون اللي غيبقى يتحكم لي في الاشاره ديال تي؟ شكون اللي غيبقى يتحكم لي في الاشاره ديال تي؟ هو هاد هذا. دونك هاد مهم بزاف، هو اللي غيبقى يتحكم لي في الاشاره. انا ما عارف عليه والو، راه ما كينتميش للمجال صفر زائد ما لا نهايه، انا ما عارفش. انت غادي يعطيه لك في الداله، غادي يعطيه لك مثلا غيعطيك الداله كتساوي مثلا غادي يعطيك الداله بحال هيدا اف دو اكس كتساوي ناقص 3 اكس اس 2. صافي. دونك انت راه هاد ا ديالك سالب، بما انه سالب دونك التغيرات غتكون الداله هنايا تناقصيه، كان موجب غتكون الداله ديالي تزايديه. مزيان.
اذا هنايا اكس زائد يكغيك قلنا جبرناه موجب غيتحكم لي في الاشاره في الاشاره ديال تي هو ا، وبما ان غيتحكم لي هنايا في الاشاره د تي، دونك هو اللي غيتحكم لي في التغيرات. دونك الا كان عندك، اذا كان ا اكبر من صفر، اذا تي كيش غيكون حتى هو اكبر من صفر، وبالتالي اذا اف تزايدية على المجال زيرو زائد ما لا نهاية، على صفر زائد ما لا نهاية. مزيان. دابا إذا كان وعلى المجال المجال اللي باقي، المجال ناقص ما لا نهاية صفر، كيش غتكون الدالة ديالي؟ غتكون بما أن هنا تزايدية غتكون تما تناقصية. علاش؟ لأن أنا الدالة ديالي عندي دالة زوجية، وقلنا الدالة الزوجية ما كتحافظش على الرتابة. شنو هو المماثل ديال هذا المجال هذا؟ شنو هو المماثل ديال هذا المجال هذا بالنسبة للصفر؟ هو ناقص ما لا نهاية صفر. دونك إلا كانت الدالة هنايا تزايدية في المجال صفر ناقص ما لا ناقص ما لا نهاية صفر، عفوا ناقص ما لا نهاية صفر، كيش الدالة غادي تكون؟ غتكون تناقصية. هنا تزايدية يعني غتكون تناقصية. دابا إذا كان أ صغر من صفر، إذا حتى معدل التغيرات غيكون صغر من صفر. إذا اف غتكون تناقصية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. نذكرك حنا كنا كندرسو غير صفر زائد ما لا نهاية، دونك غتكون تناقصية. واضح؟ وعلى المجال الآخر غتكون بما أن الدالة قلنا زوجية وما كتحافظش على الرتابة غتكون تزايدية. مزيان. هادشي هذا غنلخصوه في واحد الجدول باش يتيسر عليكم الفهم ديالو والحفظ ديالو. دونك الجدول هو كالتالي: إذا كان أ كبر من صفر، دونك غتكون الدالة كيش عاملة على المجال صفر زائد ما لا نهاية. هنا كتكون عندي مجموعة التعريف كيف ما قلنا، ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية هي ار، من صفر زائد ما لا نهاية الدالة كيش غادي تكون عاملة؟ غادي تكون كيش قلنا تزايدية. المجال المقابل ديالو كيش غتكون؟ الدالة الزوجية غتعكس لي الرتابة، الدالة الزوجية غادي تعكس لي الرتابة، دونك غتكون تناقصية. مزيان. باقي خصنا هنايا الصورة ديال الصفر. الصورة ديال الصفر الدالة اللي عندي هي ا اكس أس 2، ها هي اف ديال اكس كتساوي ا اكس أس 2. إذا الصورة ديال صفر غتساوي لي ا في صفر، دونك صفر أس 2 هو صفر، دونك غتساوي لي صفر. إذا الصورة ديال صفر هي صفر. مزيان. إذا كانت أ صغر من صفر، إذا هنا مجموعة التعريف على المجال صفر زائد ما لا نهاية غادي تكون عندي الدالة تناقصية. هي. وعلى المجال المقابل ديالو غتكون تزايدية، وهنا الصورة ديال صفر هي الصفر. دونك باش يتيسر لكم الحفظ ديالهم انا عملت لكم هاد جوج ديال الوجوه. ملي كتكون عندي ا كبر من صفر يعني ا موجبه، القضيه كتكون ناشطه، دونك انت غتكون ضاحك، قضيه مرفهه. اما الا كان عندك ا صغر من صفر وبعدا الرتابه كيش غتكون عندي؟ تناقصيه تزايديه. هي غتكون تناقصيه تزايديه. واضح؟ حتى هذا شنو اسمو التغيرات ماشي بحال الشكل ديال الدقوم. بينما الا كانت ا صغر من صفر يعني سالبه، القضيه غتكون مزيره ومعصب مع راسك، دونك غتكون الرتابة تزايدية تناقصية. تزايدية تناقصية. هذه غير طريقة باش تحاول تحفظها. نشوفو خامسا، عفوا رابعا ماشي خامسا، عناصر أو طبيعة سي دو اف. إذا كيف ما قلنا في الأول ديال الحصة، سي دو اف غادي يكون شلجم. إذا ما كيكفاش أنك بعض الأحيان تقول له أنه شلجم، كيقول لك محددا عناصره أو لا مميزاته. إذا العناصر ديالو سي دو اف شلجم رأسه اس، الإحداثيات ديالها صفر صفر. اس كتعني لي كنرمزو الرأس باس لأن بالفرنسية كنقولو لو سومي. حنا عندنا الشجام قلنا التمثيل مبياني في هذا الشكل هذا، دونك راه تكون عنده واحد القمة، عنده واحد الرأس هنا، هذا كيتسمى لو سومي. صافي كنرمزو له باس، وعنده احداثيات اكس و ايكغيك ديالو. مزيان. راسو
اس، ومحور تماثله هو محور الأراتيف. صافي، محور الأراتيف او إيكغيك. إذا انت غتركز لي على هذا الرأس، وهذا محور الأراتيف هو محور التماثل. صافي، لأن الدالة ديالنا الدالة الزوجية قلنا أن عندها محور تماثل. محور التماثل ديال هاد الدالة أx أس 2 هو محور الأراتيف. دابا غادي نشوفو التمثيل المبياني ولا المنحنى ديال هاد الدالة هادي اللي هو عبارة عن شلجم. دونك باش نمثلو هاد المنحنى ديال هاد الدالة هادي، الرأس غيكون هو هذا 0 0، قلنا هنايا السومي ديالي هو 0 0، ومحور التماثل غادي يكون هو او إيكغيك، هو محور الأراتيف. دونك ها هو محور التماثل ديالي باش يكون باين مزيان. غادي نحاول نعطيكم واحد الدالة كتطبيق هذا شنو اسمه، فاش غيكون عندي اذا كان عندي ا كبر من صفر. دونك انا الدالة ديالي هي ا اكس أس 2. الا بغيت نرسم هاد الدالة هادي اف دو اكس كتساوي مثلا جوج اكس أس 2، جوج اكس أس 2. اول حاجة هاد سي دو اف المنحنى ديال هاد الدالة، اول حاجة قلنا عنده رأس كيف ما بغات تكون ا 3 ناقص 5 7، الرأس ديالو غيكون هو 0 0. دائما نحدد الرأس، ها هو 0 0 اصل المعلم. مزيان. حاجة أخرى باش نرسم المنحنى خصني نحاول نعمل واحد جدول القيم، نعطي قيم إكس ونحسب الصور. مثلا إلا كان إكس كيساوي واحد، إف دو إكس الصورة ديالها واحد أس 2 هو واحد ضربو في جوج هي جوج. مثلا إلا كان عندي إكس كيساوي مثلا واحد على جوج، واحد على جوج غادي تعطيني الصورة ديالها واحد على جوج لكل أس 2 هي واحد على 4 ضربها في جوج غتعطيني واحد على جوج. واضح؟ فاش غنختزلو جوج مع جوج. مثلا نزيد قيمة أخرى، مثلا دي 3. دائما دي قيم من هاد الجهة، من الجهة هادي ديال محور التماثل، ولا من هاد الجهة ديال محور التماثل. صافي، واحد الجهة فقط، ما تبقاش دي من هنا ومن هنا لأن ما تعرفش تشرك. مثلا دي مثلا واحد على 3، مثلا شحال نقولو 3. مثلا 3 عطيني 9. يكفي عندك دي جوج قيم، ولكن كل ما كترسي كل ما كان أفضل. إذا 3 أس 2 غادي تعطيك 9، غادي تضربها في جوج غادي تعطيك 18. أو كبيرة بزاف. إذا أنا نكتفي بهاد جوج الأرقام لأن ما عنديش فين نرسم 18. إذا النقطة الأولى إكس كتساوي واحد، الصورة ديالها واحد على جوج، ها واحد الصورة ديالها جوج، ها واحد ها جوج. صافي. الثانية واحد على جوج، إكس كيساوي واحد على جوج، الصورة ديالو شحال هي واحد على جوج، ها هي. دونك هنا واضح. والاخرى غادي تجي الفوق ما نقدرش نرسمها، راه نحسب الصورة ديالاش ديال جوج قلنا بزاف. ندي 3 على جوج، الصورة ديال 3 على جوج غتعطيني 9 على 4. 3 على جوج 2 هي 9 على 4 ضربها في جوج غتعطيك 9 على جوج، 9 على جوج اللي هي 4.5. هادي 1.5 وهادي 4.5. دونك واحد هادي هي 3 على جوج عطيني 4.5. واحد جوج 3 4 4.5 غتجي هنا. صافي. دونك هاد الطرف غادي يكون، ونعمل المماثلات ديال هاد النقط اللي رسمت نعملهم في الجهه الاخرى. دونك هادي بعيده بمربع واحد غتجيني هنا، هادي بعيده بجوج المربعات غتجيني هنا، هادي بعيده بثلاثه المربعات غتجيني هنا. هادو هما المماثلات ديالهم. والمنحنى غادي يكون على هاد الشكل هذا. حاول الله يرضى عليكم ما ترسموش بالمسطره، لان الا رسمتيه بالمسطره ما غيدخلولكش هاد النقاط كاملين. وهذا الراس هذا ما يكونش يعني حاد، خصو يكون هايدا. صافي. الله يرضى عليك تركز على هادشي لانه الاستاذ كيعطيك النقطه على هاد المسائل بحال هادي في المنحنى. دونك يكون طرف بحال هاد الشكل هذا من هنا. دونك هذا هو السي دو اف. لاحظ قضيه ضاحكه انت كتشوف. صافي. بالنسبه الا كان عندي ا صغر من صفر دونك هو غيجي هيدا، حنا عرفنا غيجي هيدا. الراس ديالو غيكون كذلك 0 0. ها هو محور التماثل دائما هو محور الأراتيب. ها هو مزيان. نشوفوا شي دالة يكون ديال ا ديالها سالب، مثلا بحال اف دو اكس كتساوي مثلا ناقص واحد على جوج اكس أس 2.
واضح. هنا ديت ا سالب هاهو. دونك غناخد قيم باش نحاول نرسم. الراس ديالي راه هو عندي، نحاول ناخد قيم باش نرسم. اذا ناخد اكس مثلا كتساوي واحد. الصورة ديال واحد، واحد أس اثنان، واحد نضربو في ناقص واحد على جوج يعطيني ناقص واحد على اثنان. الصورة مثلا ديال جوج، صورة جوج، جوج أس اثنان هي أربعة، ضربها في ناقص واحد على جوج غادي تعطيك ناقص اثنان. مثلا دي الصورة ديال اش ديال تلاتة، مثلا ديال تلاتة. تلاتة أس اثنان تسعود، ضربها في واحد على جوج غتعطيك تسعود على ناقص تسعود على جوج، ناقص تسعود على جوج، ناقص تسعود على جوج، اللي هي 4.5. ونجي نمثل هاد النقيطات هادو. قد دائما دي القيم ديالك من هاد الجهة هادي او من هاد الجهة هادي، ما تبقاش دي قيم من هنا ومن هنا. دونك يا اما من هاد الجهة ديال محور التماثل، او لا من هاد الجهة ديال محور التماثل. اذا واحد ها هو الصورة ديالو هي ناقص واحد على اثنان، 0.5 ها هي. دونك النقطة الأولى. النقطة الثانية جوج ناقص جوج، ها هي جوج غتعطيني ناقص جوج. صافي. الصورة الثالثة هي ثلاثة تعطيني، النقطة الثالثة عفوا، ثلاثة كتعطيني ناقص تسعود على جوج عطيني 4.5. واحد جوج ثلاثة أربعة، 4.5 غتجي هنا، هذه هي ناقص تسعود على جوج. صافي. دونك النقطة غتجي هنا. المماثلات ديالهم هذه بعيدة بجوج نقاط غتجي هنا، بعيدة بجوج غتجي هنا، بعيدة بأربعة عفوا، واحد جوج ثلاثة أربعة تجي هنا، هذه بعيدة بواحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، دونك غتجي هنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. ونرسم منحنى كما قلت، نحاول نعملو مقعر من هنا، نرسم هاد الجهة هادي. حاول الله يرضى عليك حاجة أخرى، ملي تكون ماشي من هنا ما تجيش في الآخر وتبقى ماشي هايدة نيشان، حاول تبعد، انت ماشي وانت كتبعد، كيف ما لاحظتي كتمشي وانت كتبعد. كذلك من هنا المماثل ديال ديك الجهة ها هي شي هو كيبعد. دونك هذا هو السي دو اف ديالي. واضح. اذا الحصة اللي ما جا غادي نحاولوا نصحوا هذا الفيديو اللي المقبل ان شاء الله. غادي نحاولوا نعملوا الجزء الثاني ديال هذا الشجام، وغادي ندرسوا فيه الحالة العامة. وقبل من ديك الشيء حاولوا نتوما تخرجوا هذا التمرين هذا وتصردوه لي تصيفطوه لي في الواتساب، ونشوف معكم اذا ما كانت شي حاجه مفهومه، وان شاء الله غادي نصحوا في اقرب فرصه. دونك انا عندي دالتين، عندي جي دو اكس، هذه داله تالفيه، وهذه داله المنحنى ديالها على شكل شلجم، هي اللي درسنا اليوم. السؤال الاول حدد دي دو اف و دي دو جي. السؤال الثاني ضع جدول التغيرات اف و جي. السؤال الثالث حدد نقاط تقاطع سي دو اف و سي دو جي. بلا ما ترسم، حدد لي نقاط التقاطع هو الاول. اذا السؤال الرابع حدد طبيعة السي دو اف وعناصره. السؤال الخامس انشئ السي دو اف و سي دو جي. السؤال السادس حل مبينيا هاد المترجحتين اف دو اكس اصغر من او تساوي صفر او تساوي جي، و اف اكبر قطعا، اف دو اكس اكبر قطعا من جي دو اكس. اذا كنتمنى تعملوا شي محاولة معاه، والتصحيح غادي يكون ان شاء الله في فيديو غادي تجبروه في القناة. وانتظروا معايا الجزء الثاني ديال الشلجم، غندرسو فيه الحالة ديال اف دو اكس كتساوي لي ا اكس أس اثنان زائد بي اكس زائد سي. اليوم عملنا فقط الحالة الخاصة، الحالة العامة ما كتختلفش عليها بزاف. الحصة اللي ما جا ان شاء الله نعدلوها.